انا ما مسؤول منكم انتوا كدار حامد يا زول، وانا كجياشي ما مسؤول منكم. انا ما قلت لكم امشي هاجموا جنجويد، انا ما عندي لكم حاجة عشان ما تجوني بالخاص تقولوا انتوا جيش ما قاعدين تحموا المواطن. هذول انت مواطن، مرقت البندقية دي من وين ذاتك؟ انت ما مواطن، هذا تعرف ميليشيا. اخوانا، نحن بنطالب أنا ما عندي علاقة. الاجهزة النظامية انه الخنزير ده اينما كان يجيبه. الزول ده لو اصلا جنجويدي منتحل شخصية القوات المسلحة انتوا عارفين، ولو اصلا منتمي للقوات المسلحة انتوا عارفين. وطبعا غالبا اذا كان منتمي للقوات المسلحة السودانية غالبا ما يكون انه مستنفر. شفتوا المستنفرين دول جابوا لنا، شفتوا الجلا والبلاء والفتن، الا هم. الواحد يستنفر كويس من اجل انه داير يبني نفسه، ولا في نقص اصلا داخل نفسه داير يتمه. الواحد تلقاه اصلا هو من داخله ناقص، انسان ناقص عديل كده، بيشوف انه كده وقت لما يرتديه وخلاص هو بقى انسان كامل كده، كمل نفسه. فعشان كده الناس المريضة زي دي لازم انه تتحاسب في ميدان عام، ويكون عظه لكل متشدق ولا متنطع ولا زول داير يفرق بين الامة السودانية. الزول ده لابد.